عالسلامة الناس كل. سامحوني على المسلسل اللي قاعد يتواصل ويتواصل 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 اكثر من مسلسل المنفوخ. انا je dis bien منفوخ خاطر ما حبش يتفش السيد هذايا، ما حبش يسيبني. يا ودي سيبني، يا ولدي سيبني، انا قدمت استقالتي، سيبني. ما حبيتش تقبل استقالتي، تبعتك امور قانونية وكهو. هم عاملين لنا في البند انت كي تقدم استقالتك لازمك 100 مليون. يا ودي منين باش تجيبها 100 مليون؟ انا je travaille pas، je travaille pas، je travaille pas، je ferme pas ma gueule. مانيش مسكرو فمي، لانه اليوم انت تحب تبدل الراي العام، ما تنجمش تبدل comme quoi انا جيتك وحبيت نلحلح وكذا ونحب نرجع وباش تلقاوني في امور جدية. يا خويا باش تلقاوني في امور جدية، وباش تلقاوني في مع علاء، وباش تلقاوني في فكرة سامي، وباش نسيق قناة الحوار. نجيك انا ما زلت نخدم معاك، ها؟ انا ما عادش نخدم معاك، انا ساقي ما عادش تدخل قناة الحوار التونسي. انا اعطيتك حسب عدل منفذ 48 ساعة باش تجاوبني. اذا كان ما جاوبتنيش راني انا خارج الخدمة. برسمكم الناس الكل حمله كاملة #سيبوني سيبوني سيبوا فيصل، #سيبوا فيصل. برسمكم الناس الكل #سيبوا فيصل. وكان تحب انت نعطيك 100 مليون، والله لما نجيبهم لك وما عادش خادمه معاك. 100 مليون هاتو نلمدهم بالفرنك بالفرنك، بالدينار بالدينار، الناس الكل نجيبوهم لك في براوط، فهمتني؟ ونعطوهم لك هكاكا في براوط بالمية بالمية، 100 مليون. اما تعرف اللي راني راجل ومانيش متاع الشيء هذايا، وانا راسي عالي وبخشمي ومانيش متاع نتبع فيكم امور قانونية. اما انت يا ساذج يا ساذج يا منفوخ.